غنهضروا دابا على لومبليتود ديفوزي. في الاول كنا كنهضروا شنو هما غير لي فيكتور اللي اولا لي بوين اللي كيعطيوني اون ديفراكسيون. دابا خصني نعرف شنو هي لانتونسيتي ديال هذيك لي بوين، واش فابل، واش كي ديفراكتي مزيان، واش كي ديفراكتي غير شي شويه. دونك اللي غادي يجاوبني على هادشي هي لومبليتود ديفوزي، اولا اللي مرتبطه بواحد الفاكتور اللي كيتسمى الفاكتور دو ستركتور. دونك كنمشيو دابا غير بشويه. دونك كنشوفوا لا ديفيزيون باغ اون بارتيكول شارجي. نعتبروا واحد l'électron de charge E et de rayon RP, donc éclairé par une onde liée électromagnétique de longueur d'onde lambda, donc c'est l'électromagnétisme. Le vecteur d'onde incidente est KI, ou l'intensité incidente est I0. Ok, donc هذا هو l'électron ديالي غادي بواحد KI، donc KI هي جايب واحد KI هي incidente، وغادي يضرب مثلا في واحد لاطوم، وغادي يديفوزا. دونك الا بغيت نعرف لانتونسيتي ديفوزي باغ انيتي دونغل سوليد، دونك هذه علاقه طويله شويه بزاف، ما نديروش ديمونستراسيون ديالها. دونك كنلقاو اي مرتبطه كما كتلاحظوا مرتبطه بلو غيون، الكاري ديال لو غيون، مرتبطه بتيتا، ومرتبطه بلي لانتونسيتي انسيدونت. اوكي، دونك الا بوزينا هاد بي دو تيتا هي هاد 1 بلس كوس كاري. Donc l'amplitude diffusée rapportée à l'amplitude de l'onde يعني إلا قسمت على اي زيرو، شنو كنطيح فواحد الفاكتور كيتسمى الفاكتور دو تومسون اللي باغ ديفينيسيون هي هادي. دونك راسين دو اي على اي زيرو تجيني ار بي راسين بي دو تيتا. دونك هذا هو كيتسمى الفاكتور ديال تومسون. ديفيزيون باغ ان اتوم. دونك دابا نشوفوا لا ديفيزيون باغ ان اتوم. كنعرفوا بان ان اتوم فيها دي زيليكترون، وهذوك لي زيليكترون اي سون ديفيني باغ اون دونسيتي. يعني الاتوم دايره فيه في الفوليوم اللي داير بالاتوم فيه دي زيليكترون. يعني ما يمكنليش نهضر على لي زيليكترون انديفيدويل، مي خصني نهضر على لا دونسيتي، شنو هو لو نومبر ديال الالكترون اللي كاين مثلا في واحد الفوليوم اللي قدام الاتوم. دونك عليها كنديفيني لا شارج اون فونكسيون ديال لا دونسيتي. دونك لا شارج هي لا دونسيتي ديال لي زيليكترون اللي كاينه في واحد الفوليوم كضربها في الفوليوم، عطاك بيان سور لا شارج. اوكي، لا دونسيتي دو شارج الكترونيك تات. نشوفوا دابا l'amplitude diffusée dans la direction θ par unité de volume. دونك هاد العلاقات شويه ما خص هنا ما درتش لي ديفينيسيون كاملين، نورمال خص نديرو حيت هادي راه ما جاوش غيحطوها هكاك، راه حطوا لا ديفينيسيون ديال لامبليتود وبقاو غاديين بلي زانتيغرال حتى كيطيحوا في هاد الغولاسيون اللي فيها هنايا. كتلاحظوا الفاكتور ديال تومسون اللي هو تي تو تيتا اللي ديفينيت في الاول. علاش؟ حيت كنعرفوا بان لاطوم فيها دايرين بها لي زيليكترون، يعني تكون عندها علاقه مع هذاك الفاكتور ديال تومسون اللي ديفينيت في الاول حيت هو ديال لي زيليكترون. اوكي، دونك لو ديفازاج فيه هو دو بي دلتا على لامدا، دونك هادي باغ ديفينيسيون، هادشي كامل باغ ديفينيسيون. ولا بغيت نحسب لومبليتود ديفوزي باغ لاتوم خصني نانتيغري على لاتوم. يعني كنعرفوا بان لاتوم فيها اون دونسيتي ديليكترون، دونك باش نعرف ديال لاتوم كامله خصني ندير لانتيغرال على دوك لي زيليكترون اللي عندي كاملين تما، حيت لي زيليكترون هما اللي ريسبونسابل ديال لا ديفيزيون. اوكي، حيت النوايو ما كتدخلش في لا ديفيزيون، حيت لي غيون اكس عندهم لا ميم لونغور دوند ديال لي زيليكترون، يعني كيضربوا في الالكترون ما كيقتحموش النوايو. انا كيضربوا في الالكترون يعني عنده علاقه بلا دونسيتي ديال الالكترون. كل ما كانت عندي لاتوم فيها لي زيليكترون بزاف غادي ديفوزي بزاف، كل ما كانت عندي الالكترون قلالين غادي ديفوزي شويه. هذه منطقيه باينه. دونك خصني انتيغري على لا دونسيتي. دونك شنو غادي نطيحو في هاد اللعيبه هادي. هاد لاتوم كتساوي هاد الشيء في واحد اف ا. هاد اف ا هي لا ترانسفورمي فوريي ديال لا دونسيتي ديال الالكترون، حيت من هنا جبتها. هاد لانتيغرال ديال غو اكسبونونسيال ديال اي شي حاجه فوا دي في، هادي هي لا ترانسفورمي فوريي ديال غو. اوكي، ولا ترانسفورمي ديال غو هي اف ا. دونك غادي نسميها هو لو بوفوار ديفوزيون دو لاتوم. اوكي، دونك غادي نكلي نسامبليفي دابا لامبليتود ديال لاتوم هي راسين ديال اي زيرو فوا اف، و افيك اف شنو هي اف؟ هي تي ديال دو تيتا فوا اف ا، هي هادي تي ديال او تيتا فوا اف ا. دونك هذيك هي سميتها اف اللي هي اللي غادي تكون الفاكتور. نهضروا دابا الديفيزيون.
دونك مازال ما هضرنا على الفاكتور دو ستركتور، خصني نديفينيه في الكريستال ماشي في لاطوم انديفيديوال. دونك دابا غادي ندوزو، ولا نخليو هذا حتى الفيديو الجاي، نخليو هذا الفيديو الجاي حيت هو فيه لي ديمونستراسيون بزاف. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي، وما تنساوش تخليو لنا شي ابوني وشي جيم.